فضيحة الخليفة كما سماها خبراء الاقتصاد بفضيحة القرن كانت وقت ترأس بن فليس للحكومة سنة 2002. ولو يفتح ملف قضية الخليفة في أي وقت لسجن بن فليس فورا، ومع هذا هو مترشح ليصبح رئيس الجزائر. كيف لا تعلم سيد بن فليس بقضية الخليفة ولا تربطك أي علاقة بالخليفة؟ وكل إخواننا في باتنا يعرفون بأنك أجرت إحدى الفيلات التابعة لك لفرع الخليفة بنك بوسط باتنا. بن فليس أوضح أنه في عام 2002 طلب منه الرئيس بوتفليقة تمديد صفقة الغاز لفرنسا بالمجان سرا دون علم الشعب الجزائري، وهو الأمر الذي على حد قوله لم يتقبله، وأعلن استقالته وبعدها بعام تم تزويد فرنسا بالغاز بالمجان إلى يومنا هذا. يقول لك حسان بوخميس: هل صحيح أن فرنسا تأخذ الغاز بدون مقابل؟ وإذا كان هذا الكلام صحيح كيف ستتصرفون؟ وماذا كان رأيكم عندما كنتم رئيسا للحكومة؟ أنا لما كنت رئيس حكومة في ظل حكامة معروفة يتصرف فيها شخص واحد جمع كل الصلاحيات بين يديه، وهذه من أسباب الخلاف اللي جعلت الطلاق بيني وبين الرئيس الحالي في 2003. فلماذا سكت بن فليس؟ لماذا التزم الصمت لمدة 16 سنة؟ وهناك شكوك بخصوص مصدر تمويله إعادة انطلاق قناة الخليفة للأنباء في 2004 من لندن، رغم أن صاحبها عبد المؤمن رفيق خليفة مفلس. Gérard Depardieu. Pendant une semaine, Astérix doit être projeté gratuitement en Algérie. Les autorités affirment que 200 000 enfants vont pouvoir en profiter. 200 000 enfants, tu vas voir, parce qu'il a fait le ministre de la Solidarité, c'est extraordinaire. Tu es un homme, tu as un bouteille. S'il vous plaît. Ali Ben Fliss, le Premier ministre algérien, accueille ses invités pour déjeuner. Reste à comprendre pourquoi ces stars se sont prêtées à une telle opération de communication. Malgré plusieurs demandes, Gérard Depardieu n'a pas souhaité répondre à nos questions. Ce qu'on sait aujourd'hui, c'est qu'il s'engageait à l'époque dans un business avec Rafik Khalifa en Algérie, racheter des vignes dans l'ouest du pays. Quant à Catherine Deneuve, que faisait-elle dans cette aventure? Contactée, l'actrice française nous rappelle à Canal+. Elle affirme qu'elle s'est rendue en Algérie gratuitement par gentillesse, qu'elle a été contrainte d'assister au dîner officiel avec le président Bouteflika alors que ça n'était pas prévu et qu'elle est contrariée que sa présence ait pu être exploitée politiquement. Rafik Khalifa, lui, est content. Ce jour-là, il a réussi son coup. Les stars, ça marche. واستغلاله الواضح للقبائل بوعدهم بمشروع الأمازيغية. وبالتالي تأسيس مدارس جهوية للتكوين المعلمين باللغة الأمازيغية. Ce n'est pas un vœu pieux. أنا نطبقها. إدراج تعليم اللغة الأمازيغية في المدارس. هنا بيان سور في المدارس الجزائرية في الخارج، خاصة في فرنسا وين كان جالية كبيرة، في كندا وين كاين المطلب نديروها. كما يستغل الآن الحراك الشعبي. وأكد الحضور أولا تثمين استمرار وتوسع الحراك الشعبي السلمي الحامل للقيم الأصيلة للشعب الجزائري، والذي يعكس تطلعاته العميقة والحقيقية في الحرية، والعمل على مرافقته لتحقيق أهدافه لاستكمال المسار التاريخي للاستقلال وتثبيت قيمه النوفمبرية. وعرف عنه إصدار قانون منع التجمهر في العاصمة، والذي كان سير المفعول حتى 22 فيفري 2019. مش سعد بن فليس اللي منع وحظر المسيرات في الجزائر؟ أنا جايك ما خليتنيش نكمل. تفضل. جمعت الحكومة وخذينا قرار بتجميد المظاهرات لفترة ما حددناهاش. هذه وقتاش 3 ولا 4 أيام قبل 14 جوان 2001. بن فليس يستعمل ابنه المحامي كواجهة للإشراف على القضايا التي يتسلمها، وذلك بالتوسط له لدى الشركات الأجنبية متعددة الجنسيات بالجزائر من أجل المرافعة في القضايا التي ترفعها هذه الشركات ضد أطراف جزائرية، وهو ما يعود على ابن السعالي بفائدة تقدر بالملايير. وهناك قضية متعلقة بأموال سلفة كان حزبا أوروبيا قد أعادها لجبهة التحرير الوطني، لكنها لم تدخل لخزينة الحزب ولم يوجد لها أثر لحد الساعة، وذلك خلال تولي بن فليس الأمانة العامة للأفلان.